موضوع ان احنا بقالنا 12 سنه متعينين بعقد، يعني شغالين بعقد. تعالى يا حسن اتكلم يا حسن. اتكلم انت صغير. خدت بال حضرتك؟ احنا الورش المركزيه بالعباسيه. تمويل الطب. الاداره العامه للتمويل الطبي، الورش المركزيه. وزاره الصحه تما. يعني الديوان العام، تبع الديوان العام. الصحه تما. نفوجئ ان احنا بقالنا 12 سنه بعقد، وبعدين قالوا لنا الجهاز المركزي بعد درجات. طب ماشي هنتعين، قال لك هنتعين. فوجئنا تاني قال لك وزاره الماليه ديت ما فيهاش ماليه وفي حاجات زي كده. اتاري اللي هم قالوا لك عليه ما تلاقي كده. يعني في مدير يكذب، يعني لما الرئيس يكذب عليا انا اعمل ايه يعني؟ اسجل هنا. ايام دكتور حاتم الجبلي لما كان وزير الصحه السابق كان استعان بلواء واحد بس من القوات المسلحه، وده كان لهدف معين جايز هو كان في الوقت ده شايف انه صح. بس فوجئنا ان بعد اللواء احمد فرج ما جه ابتدت الوزاره كلها تتحول لسخنه عسكريه، بقت اغلبها قيادات عسكريه، اغلب الادارات العامه ماسكينها لواءات جيش، اغلب الادارات المركزيه ماسكينها لواءات جيش، مديرين مكاتبهم اقل واحد فيهم عقيد برتبه عقيد. ده ليه؟ يعني انا مش فاهم ايه السبب. ويقولوا ديت مشاكل فئويه، المشاكل فئويه، ويقول البلد اهم حاجه. البلد ديت من غير الناس ومن غير الشعب ما تبقاش بلد، تبقى حته ارض. اهم حاجه الناس، ظبط الناس وشوف مشاكلهم، هتلاقي الناس ديت اشتغلت وعلت البلد. البلد دي هتعلى ازاي؟ بناسها. انت سايب المشاكل والبلد، واهم حاجه البلد ومشاكل البلد. هي دي مشاكل البلد. يعني هنا مشاكل وهنا مشاكل وهنا مشاكل، كل حته مشاكل، ودي مشاكل فئويه. يعني في خيالهم دي مشاكل فئويه، وهي دي مشاكل البلد. صلح جوه هتصلح بره. تعالي كلم الراجل اهو، عشان يسرقوا من بص للراجل اهو. ما بصش لحد، دي الحقيقه اللي باينه الوزاره كلها. هو بعت للماليه قال التمويل من الصندوق، هو بعت قال لها التمويل من الماليه، فقالت له لا مفيش طبعا. هو مش عايز التعيين عشان يعرف يسرق براحته. صح. المؤسسات المدنيه والحاجات الحكوميه بتاعتنا والمرافق العامه مفيش داعي ان هو بعد ما شبع من الحياه العسكريه ان هو يزاحمنا في الحياه المدنيه. هو استفاد بتاميناته، استفاد بمعاشه، استفاد بمرتباته، استفاد بالخدمه الصحيه طول حياته الوظيفيه. مفيش داعي ان هو كمان يشاركني انا كموظف مدني في الحياه المدنيه بتاعتي. بالاضافه لكده ان هو بيقتل طموح اي موظف مدني جوه الوزاره. انا طموحي ايه؟ ابقى مدير. اذا كنت خاص كل الصف المديرين بقوا لواءات، وفي ناس متعينه. وبعدين فوجئنا ان ولاد المديرين بيتعينوا وفي درجات ليهم وفي درجه ماليه. اشمعنى؟ عشان هم ولاد المديرين. هل في ناس ينفع؟ وفي ناس متعينه يعني بس عايزين اي مسؤول يرد علينا يعني احنا فرحانين بعدين. مرتبات القاده لوزاره الصحه او اباطره وزاره الصحه زي احنا بنسميهم كده، مرتباتهم مجتمعه تكفي بناء مستشفى كل شهر. يعني احنا نروح التامينات يقول لك الوزاره بتاعتكم ما بتسددش. طب انتوا بتخصموا لنا كل شهر تامينات، طب بتروح فين الفلوس دي؟ نعرف دي شويه حراميه هنا، دي عصابه هنا، عصابه دي هنا، دي التكيه بتاعتهم. في ناس ملهاش حق وفي ناس كتير قوي ليها حق. شوفوا الحق فين وادوا الحق والاهلي، لان ما بقاش في مصداقيه. الناس ما بقاش في مصداقيه مع الحكومه ومع مجلس الشعب اللي احنا طلعناهم وقعدناهم على كراسي. كل الاحوال وده زي ما اتعلمنا في الثوره، ان طول ما في حدش في فساد ومحدش بيسال فينا، احنا كل مدى بنصعد في طلباتنا. احنا دلوقتي مش موضوع فئوي بس، مش موضوع تعيين بس، موضوع تطهير وزاره الصحه. ان ده هيرجع بالفايده عليك وعليا وعلى الناس كلها. ان وزاره الصحه حاليا قيادتها ما في يعني انا مش عارف. شوف انت وشوف كل اي حد يسال اي حد ايه رايه في اي مستشفى حكوميه. اي حد مين فينا بيآمن على نفسه وعلى حياه ابنه او بنته او انا نفسي اروح مستشفى حكوميه؟ يرضي مين ده؟ وهنفضل لغايه امتى كده؟ هل ده عقاب لينا كشعب عشان احنا قمنا بالثوره؟ بيعاقبونا وبيراقوا الناس اللي كانت موجوده ايام العصر اللي فاسد وبيراقوهم اكتر؟ ولا تعليق. في الاخر نعتصم وهم في الاخر يقولوا علينا بلطجيه حراميه سوابق، ويسقط حكم العسكر.